سالي معايا. تعرفوا ال interview ديال فاطمة الزهراء؟ وانت كيفاش هذا تيقتيها؟ سالي معايا. عارفه انت شي زرافة صيفطها. الناس راه كيباعوا اللي قدامهم وموراهم على ود الانبوب. في الحبس وحده ضربت 30 عام مؤبد على ود الانبوب. باوي بقات هي والانبوب قتلوا راجلها، ضربت المؤبد نكرها اقسم بالله. هاكا اللي مشدودين في التولال دوكا في الحبس ديال التولال مع تأديبي، والله هكا لهم هكا 30 عام مؤبد، 20 عام، 25 عام قاتل رجالاتهم على ود الانبوب. تكبسوا ال partage. ها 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 كتفقي هي وياه الاخر تنكرها في المحكمة، تقول ما تنعرفكش، تقول هي بوحدها هي اللي حرقها وداكشي. كضرب هي المؤبد وهو كيضرب شي 5 سنين وكيخرج في حاله. العشعوش. راه ولا ركبت ملي ولات المراة كتصرف على الراجل شنو بقى؟ بقى والو. المراة كتصرف على الراجل، شاريه راجل مجلسه حداه باش يعطيها لابو. اش كيدير في حياته؟ كيكوي، دير فيه الملح ياما. شكرا ديال صاحبي بقى هنايا عندي في الصاك. والبدنج بزاف حتى في مصر عندهم بزاف على البدنج مسخوط. والله كيلو غير تاع دقيقتنا خرجت كتقول وياه اياه. راه قلتها لكم تاني اللي قلتها لكم قبل ما تخرج، تنبأت انا بهذا الشيء. اجي ديكاجا تنبأنا بهذا الشيء وقلتها لكم انا. الماء الماء د ال batterie صافي سايع. ما تجيش عندي تقولي لي هذا صافي. مازال غادي يوقع le pire des pires. مازال غادي تاخذ قتله ديال الكلاب وتبقى ساكته. عقلوا على هادشي. ما جبتوش عندي الماء في الثلاجة كبيضه، لقيت الماء مخشي لداخل، مشيت حنيت داك الرزيق عطيتيني الودين، مشيت حنيت به. ربي يحن عليك ويحن على هاد البنات كاملين، الله يحن عليكم كاملين، الله يحن عليا يا ربي. يجيب ليا شي ذهب شي الماس فين يغبر هاد القصدير ديالي، ماشي شي نقره فين تغبر نحاسي. انا بغيت شي الماس فين شي الماس فين يغبر هاد القصدير وهاد السطر اللي انا فيه. ميرسي الحبيب. حنات لي في السوق واقف، مشيت السوق واقف حبي حنيت. وتخيلي انا في الدحيل ومشيت للسوق واقف، عرفتي شحال؟ قولي ما شاء الله الله يحفظك، قولي شحال بقى شحال ما حنيت، سنين ما حنيتش. غادي تخسر كلشي، ما يبقى عندها حتى شي واحد، حتى دوك النقافات ما يبقاوش معاها، حتى دوك النقافات كينقفوها دابا ما يبقاوش معاها صافي. C'est dommage. C'est malheureux. J'ai rien contre elle. J'ai rien contre son mari. C'est dommage. Dommage. واش نقول لكم اخوتي، حتى هادشي الفضائح ديال العائلات انا je suis contre، انا je suis contre. مع كل احتراماتي للطريقة ديالو ما كانش عليها تخرج. اول حاجة عنده وليد عنده كيقرا المدرسة، كيتفرجوا الدراري كيتفرجوا في هذا الشيء. الوليد غادي يمشي للمدرسة يبقى يقولوا له باك فاعل باك، كاش عليها. Avec tous mes respects، انا احترمتك الله يسهل عليك، حتى انت كتبقي امراة. عرفتك بعدا كحسيتي بالقهره، خرجتي الشديد القوي. هذيك الغيرة ديال المراة هي اللي خلاتك تخرجي، ماشي على النفقه. بقاش انت حياتك كاملة وانت عايشه وخابره وكيعطيك مرة ودايره عليه شكاية وبزاف د الحوايج. هذيك الغيرة ديال المراة هي اللي خرجتك من الصمت ديالك. كيبقى هو طليقك، واخا هو ما كيسواش بالنسبة لك انت، ما كيسواش، انا ما كنعرفوش. ايوا داك الوليد ما كانش عليك كاع تخرجي، ما كانش عليك تخرجي تهضري، ما كانش عليك كاع تهضري. ما كانش عليك، ما كانش عليك. عندك وليد، عاوز داك الوليد علاش يتشوه؟ طليقك اختار واحد الطريق، تفارقتوا. انا ما كندافعش على اشرف، ما كندافعش على حقوق هذيك، هو خلاص راه صافي، هذيك راه باينة النهاية ديالها. ما عنديش expérience في الحياه، بزاف د الحوايج كتبقى تقول شي حوايج ماشي تما. واش نبقى ندور من واحد لواحد؟ يعني مسكينه اي وحده مصاحبه ما جابلهاش الله تزوج، هكا راه دايرة بحال القرعة الماء اللي يجي يشرب منها. شنو الهضرة هادي؟ شنو طلعتي قريضيه؟ طلعتي راسيانه قريضيه كبرانه في الهضور زوار، كنتي غير كتقمقمي وليتي دابا الهضور. كنتي غير انا ما عنديش وانا وامي فاطينه وفاطمة، وليتي انت كت ومسكينه هذيك اللي مسكينه ما مجوجاش ولا مطلقه مصاحبه. انا مثلا مصاحبه، عندي واحد طنطن حتى هو ما عرفناش واش غيتزوجنا ولا غيخلينا ولا، ما كنعاودش انا حياتي الشخصية. عندي واحد مطنطن ما عرفتوش كاع شنو بغا، ما تالف، غير تالف، غير تيدور في جنابي داك وانا وياه، شنو ما عرفتش انا شنو كاين. ومسكينه اللي مطلقه ومصاحبه واللي ما تزوجاتش كاع، هذيك شنو سميوها هذيك كطونطي، كلشي كيطونطي. حتى انا كنطونطي، حتى انا كنطونطي la chance ديالي مع هنا وهنا وهنا، ونشوف نقدر نلقى شي واحد. ماشي كنا حنا ماشي كنا حنايا كاع قرعه الماء كيشربوا منا ولا زير صاحبتي شي شوية في الهضرة، زير شي شوية في الهضرة. صافي راه كتزوجتي، عرفناك تزوجتي، درتي هاد الحنة درتيهاش. فين الدفوع؟ فين الدفوع؟ ما عرفتش اختي على من كنهضر، ما عرفتش، نسيت، فيا الزهايمر، ما عرفتش البنات على من كنهضر، ما بقيتش عاقلة. الهضرة ما كتقاش، الزواج راه مكاتب الله. الهضرة ما عجبتنيش، صافي تزوجتي سير الله يسهل عليك. وانا je suis contre بان طريقته تخرج تقول هذيك الهضرة، كاينش عليها كاع. صافي طلقتي منه، طلقتي منه هضر بواه يمشي جهنم، يطلع في السوشيال ميديا. صافي تبقاي تهضري انت مو كتهضري شوية في ال privé. نفقتك عطاك منها، باقي كيعطيك منها. صافي علاش دايرة معاه في المحكمة؟ يلا دعاك وندعاك، يلا فين غتوصل؟ هو قالك على وجه داك الولد ما غيدعكش، راه سميتو تشهير مدام. الله يسهل عليك، انت يا مثال للام الحرة، الام مسكينة اللي ضحات. شو كي كنتي تبارك الله كنتي نواره، حتى دابا راكي زوينة ما قلنالكش خايبة، ولكن باين عليك الهم، هزك الهم، كلاك الهم، مالك؟ كلشي كيطلق، كلشي كيطلق. ابغض الحلال عند الله الطلاق، ابغض الحلال عند الله الطلاق. الحرام لاصق ليا في راسي. علاش هذيك الطلعة ما c'est pas la peine كاع، ما كاش كاع عليك اصلا تطلعي في ديك الطلعة، ما كاش عليك اصلا تهضري ولا تقولي ولا ما اسمحوا لي نهضر انا نيشان، انا كنعطي نيشان، فهمتوني؟ اما هق راه وليتي غير كتخربقي اختي في الهضرة، وليتي غير كتخربقي في الهضرة. ماني اختي ماني نتزوج، ماني نبقى ندور انا من فم لفم. كنت انت مشيتي بقيتي كتقطعي في البحور، حنا كنشوفك ما وراء الكواليس. صافي حشومه تقولي هاد الهضرة. دابا حنايا حنا دابا انا قرعه الماء كيشربوا مني شنو؟ تبارك الله انت ما سويلهاش. بنادم اللي كيقطع البحر ويمشي يسافر بوحدو ويدير اقامته ويسكن بوحدو ويكري بوحدو، حتى هو راه قرايدي كابران، ولكن ساكنة انت بوحدك. انا ما كنشوفوش ما وراء الكواليس، ما شفنا والو. حنا كنشوفو ولا نبقى يقول لك اشرف وحده في العالم ولا في المغرب. حنايا شنو زعما كاين؟ حنا شنو؟ ما فهمتش. حتى هذيك مسكينه اللي كتخرج تدبر على راسها، علاش هي ماشي شريفه؟ كل واحد وظروفه. كل واحد وظروفه. الله يحسن العوان. اللي كتخرج دير الطروطوار الله يحسن عوانها، اللي كتخرج تدبر في البار الله يحسن عوانها، يعلم الله شنو عندها، وحتى واحد ماشي شغلو، وحتى واحد ما يضرب في الاعراض عباد الله. يقدر هذيك اللي كدور من bar ل bar طيح على راجل خانز فلوس تشري حزق كامل، وربي يعفو عليها. وانا je suis contre ديك القضيه، شحال من زبالة ولا جامع. غير بديت حبيبي عقب شوية عندك حبيبي تصفيقات حر. اختي هاد لوضين هادي وهاد لوضين هادي تا هي عالم ميكروب اكثر مني. سنة الحياة، بنادم كيتزوج، بنادم كيطلق، بنادم كيموت. اللي ما خرج من الدنيا ما نخرج من عقايبها. راه اللي ما خرج من الدنيا دابا صافي تزوجتي، صافي انت صافي سلام الحياة، صافي قطعتي الواد ونشفو رجليك، صافي تزوجتي، صافي درتي حققتي الاحلام ديالك، صافي. راه اللي ما خرج من الدنيا ما خرج من عقايبها. ما تعرفي غدا تطلقي، راه كاين الامراض، كاين الشتات، كاين الكسايد، كاين دوز عليك جوج كسيبات ولا جوج دجاجات وعتوقه ينقبولك قاعك. راه اللي ما خرج من الدنيا ما خرج من عقايبها. بنادم يقول الحمد لله وطلبوا السلامة، وطلبوا السلامة يا المصيبة. الوضع انتهي. اقسم لكم بالله اللي ما خرج من الدنيا ما خرج من عقايبها. شحال من وحده كانت مزوجه وكان عندها، عرفتي انا طاحوا معايا، انا وليت كندخل سوق راسي وما بقيتش تنقول يا ربي السلامة، كنطلب السلامة. راه سمعت قصص اخوتي، راه وحده كانت مليارديره، les vacances ديالها كدوزهم برج العرب، برج خليفة، ايبيزا، les îles de Maurice. السيدة مزوجه واحد مخنوق فلوس، ولادها كلهم في كندا. يا ربي ما جيش يدق عليا داك الدار، يا ربي كيسالني واحد الحزقه ونص، يا ربي قبيلة دق عليا كيسالني واحد الحاجة خصني نعطيها له غدا، خصني ندبر اليوم باش غدا نعطي له رزق. ما كنحملش انا، عرفتي البنت السيدة عندها ولادها كلشي في كندا، هاني في كندا كل واحد فين، ولادها وصلوا كبارين، عندها صالون، مرة لا بأس عليها، السيدة عندها المازيراتي، عندها صالون. جات واحد خيتي مع صاحبها تصيب شعرها، تزعطات صاحبها، جات صاحبها وخلاتك صاحبتك تصيب شعرها، دخلت مع تغسل ديك عطاها النمرة. beau gosse beau gosse beau gosse beau gosse، ما خدام ما والو، فاشل، كل مرة بني مرة كيديباني راسو. dégage. عجبها، خدات numéro التليفون ديالو، بقات معاه، مشات كرات garçonnière بسميتو، واكل شارب لابس ماندا مو واكله خوتو كلشي كتصرف. هو دفادف ردفادف سبيطار الحماق شي قارو عافاك، احنا جينا، ما تقولوا ما جينا. 8 شهور ويا وياه. الراجل راجل كبير لاباس عليه، homme d'affaires، والله حس عاق بالفيلم. الحنة ديالي عجباتني يا اختي، تبارك الله ما شاء الله. عاق بها، كرا عليها الشيفور، جا عنده الشيفور قال لك ندخل واحد ال garçonnière. الحب المرزاق، الحب المرزاق، والله ما كذبتي. انا دايما تدخل عليهم لقاها السيدة عريانه هي، قال له شوفي انا وياك سالينا، انا ما غنجيبكش البوليس، عندنا ولادنا كبارين، عندي السمعة ديالي، عندي ناسي، عندي عائلتي، هنا جمعنا القضية. وجا قال له ما نهضرش معاك، ما قدرش يهضر، السيد شخصية جايب مع garde corps ديالو وداكشي، ماشي garde corps المهم خدامين عنده. حتى سوارت الصالون قال حيدتو قلبتو بسميتي، الطوموبيله خديها، الدار ديالك عندها واحد l'appartement فيها جوج بيوت وصالون، هذيك ديالك تعيشي فيها، والفلوس ديالك راه عندك في la banque. خرجت zéro، جمع هذاك الداب وداكشي كلشي جمعو تاع عند مو دوم الفيلا. هادشي غيكون مشدودة في الحبس. هادي هضره عندها مؤبده. اتفقت هي وياه، قد قالت له انا قوتها صافي، ما بقى عندي لا فلوس لا والو. هو تبدل عليها، ما بقاش عندها داك الفلوس، الدار ما بقاش كتخلص لها كراتها. مني منك قال انا ما يمكنليش نبقى معاك، صافي انا نمشي ندبر على راسي. قال لها sinon كاين واحد الحل، نقتلوه. قالت له ايه؟ كنضربي الكاس والطبصيل الخبرة والكيسان، وهو كيضرب ديك القرعه. قالت له صافي، انا عندي واحد بنت عمي ندخلو ونديرو، بقى الجوه كون ناعس زيدو خلفه صافي. effectivement داكشي اللي طرا، دخلوا عنده واخا كنديرو كاع في مداوله، المراة عرفتي كي دايرة كتشعل. ودابا سير شوف دبلات، لقيتها محبوسة نيت في الحبس فاش كنت انا مشدوده، الله يحفظها الله يستر، كتعاود وكترعد. دوزات من ديك، دوزات دابا دوزات شي 11 عام، 11 25 عام، الله يحفظها، كبرات صافي. لا ماشي مردات، راه القرطاس وداكشي. تكبيس اخوتي، عطونا تكبيس وال partage، واللي عنده شي زرافة يصيفطها لنا علامة تيك توك. شوية ديال الورد، شوية ديال، خصها تكون شوية ديال ال feedback في هنايا، راه ما كاينش التفاعل. شوية اللي عنده شي حاجة يصيفطها. السيدة جات oui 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 oui. تعرف البوليس حنا ديالنا د المغرب، البوليس ديالنا خطيرين. كازا كازا هذه حبي، كاطا كازا حبي، في كازا وقعت، وهي السيدة فاسيه. جاو بقاو كيسولو هما ملي قجوه داروا بحال عملية سرقه. المهم بقاو شوية د البصمات، جبدو هذاك ولد عمو قر، قال له انا راه ما عارف والو، جا عندي ولد عمي قال نقتلو هذا وغندور معاه. خردعتي اللي مات بصح ما عرفتش حبي. قال انا ما عرفتش، قال لي غادي ندور معاك، قال لي عطاني مليون، شوف بنادم قاتل على مليون، وقال لي مورا العملية غادي يعطيني 9 المليون هي 10. قال لي انا بغيت ندبر على هادشي لاوروبا وهذا. جابوا الاخر ما بغاش يهضر، بقاو معاه في التحقيق، بقاو معاه شي 10 ايام. دابا المخزن ما بقاش كيضرب بحال هادي، ما بقاش داكشي ديال الضرب التصرفيق داكشي، تيخدموا ال tactique les jeunes. دابا ولاو البوليس ولا كلشي les jeunes، محقق يعني داكشي كلشي ولاو des jeunes و civilisés وداكشي. جاو عندها واحد ثلاثة واش واحد اخر، اي ولد عمو، قالوا له شوف مشاو كيسولو، قالوا حقا كيفاش طلقها، لقاها مع واحد خينا طانطا، جبدو تصويرتو، نقزات واحد الجاره مزروبه مزروبه، قالت لهم هو هذا اللي جا عندها في الصالون، وهي هذيك الجاره كانت عندها وكانت كدير عندها ال extension، كتصايب هي كانت كتصايب les extensions عندها في الصالون، كتجرت عليها وبقات على الحلقة هنايا مزروبه مزروبه، فرحات ملي شافتها في الحبس. قالت لها سيدي، قالوا لها شكون هادي؟ قال هذا لصقوا هادي مع هادي، قبطوها، دار لها التحريات. جاو عندو قالوا اسمع الشريف، حنا راه شدينا الخليله ديالك اللي هي مرتو ال ex ديالو، اسمع الشريف راه اعترفات، راه قالت لك وداد الله يحفظك طن طن طن. قال لهم لا هي اللي قالت لي، وها الميساجات، وصافي تفرشوا بعضياتهم. من بعد المحاكمة ديال عامين، عامين هما كيتحاكموا، تيجبدوا عام ونص تقريبا، حكموا عليهم ب 35 وهي 25، من بعد في الاستئناف كملوا لها 30 30 30. وعلاش هادشي؟ الانبوب كنت عايشه حياة زوينة، انبوب راه مصيبة. اي شيبانيه شيبانيه، سير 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 سير، كنت قدامك بقى نصرفق في عباد الله، بلوكيت حبي يا اماني، اجي مور طلع فين غنطلعك؟ جات تفيدني لا فلوس لا راجل لا والو لا صاحب، ماشي الطمع دابا يا بصح يكون الطمع دابا ولا الانبوب. السوشيال ميديا فضيحة دابا، السوشيال ميديا ولات كارثة عظمى. دابا يطول ويعجبك بنتي حقوق حقوق، دابا يطول ويعجبك. دابا يطول يعجبك، دابا يطول يعجبك. راه غير quelques jours، quelques semaines، quelques mois. غير انا je suis contre، لان الطريقة ديال تخرج وتهضر. قلت شي عيبه البنات، ما كانش عليها تخرج طليقته تهضر على وجه هذاك الوليد. رجيلات كاش عليها، كاش عليك، درتي غلط وغلط فادح، غلط فادح. وصافي دخل السوشيال ميديا، كيدخل السوشيال ميديا كيولي مقصدر، ما تيبقى يهمو حتى شي حاجة، ولا عنده كيربح كالخساره. لا بتقول لي ريتا شنو السي اللي كتمنى ترجعي له؟ تاسين ديك السنوات كلهم كحل ديال مهم. بغيت نزيد نكبر نشوف شنو كاين من القدام. شريفه لا هذيك نشوف ماشي النفقة ولا الغيرة، الغيرة ديال المراة، غيره المراة c'est normal. كانت مرته وهذا كتشوفو هكا، donc غير الغيرة ديال المراة عايشه. c'est tout، c'est tout. واش نقول لك، الله يدير لهم شتاويد الخير. حتى هو قلت هادشي الله يدير شتاويد الخير، داك الولد تا هو الله يدير له شتاويد الخير. حنا ما نقولوش الا méchant 100%، تا هو راه بشر، كلشي كيضرب على عرامو، كلشي كيبغي السوشيال ميديا، كلشي كيبغي يطلع، كلشي كيبغي يتشهر. و il n'est pas méchant هذاك الولد اشرف، il n'est pas méchant، راجل plutôt ماشي ولد. Ambitieux، ندخلو في الخانة ديال les ambitieux، طموح، حقو تا هو يدير بلاصتو في السوشيال ميديا. بقى تضحك وما تضحكش عليها، حسب الله عليها، يدير بلاصتو كيما كان كيما تكون. انا راه خشاوني في العبس باش يديروا ال buzz، انا راه خشاوني في العبس باش يطلعوا القنوات ديالهم، هذا هو ال pire. ما واش دابا مشى تزوج وحده معروفة مولا التهريض مولا الضحكة، صافي بان من حقو تا هو يبان، من حقو تا هو الحلم ديالو يبان في السوشيال ميديا، من حقو. N'est pas méchant. بقاو ديرو هو قر ومقر، ولا هي novice stupide، يعني n'est pas stupide. هذا اللي كتخرج في فمها ماشي ديال stupide. Donc هو il est ambitieux، بغا يوصل تبارك الله، راه تعرف طلعت له هادو طلعوا les comptes، كل واحد عنده الماضي ديالو خايب، وكل واحد عنده ما وراء الكواليس. انا دواسه يا خانزين كنقولهم يعني ما كنخبع والو، je cache rien. درت رواز، الزهو، النشاط، الراحة، استراحة، دواسه خانزين. انتو كتسميو نتوما دواسه خانزين، انا كنستمتع. سير الطول ديال شعرك، انا نوريك السير فينا هو غادي تمشي عرفتي تغني السير. Mais هي شوية تغرات، تغريش صاحبتي، تغريش. Pas la première ولا dernière اللي تزوجتي الله يسهل عليك، ما كاين لا وهذا وهذا، بنادم ما واحد حاجة كطرى البنادم راه يستاهلها. امين امين امين. كنقول لكم ديما البنات كونوا sélectifs، تكون compatibilité، لقاش هذاك le couple ما كاينش compatibilité بيناتهم. Il est moderne, civilisé، ولد الوقت كما كتقولوا، قاري مش بركة، جايل شايف، dégage قالت لك محترم، جايل شايف، عنده expérience في domaine sexuel، عنده expérience مع البنات، قبول بزاف، كيعرف يهضر. Alors que l'autre partie non, rien de rien, non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, je m'en fous du passé. Avec mes souvenirs. دابا قمر هو يمكنلوش يطيح مع قرايديه، هو قرايد يطيح مع قرايديه، ما يمكنش. عارف اش كيدير، عارف. وال problème c'est que طريقته دارت غلط كبير، راه ما غاديش يتهرس هو هكاك. اللي كيدخل ال social media كيكون مسنطح صافي، راه بحال دار عقد مع ابليس. هي راه واخا تقولوا له ما عرفت شنو، صافي عنده الجمهور ديالو. وياه MHS، انت فين كنتي يا صاحبتي؟ فين كنتي وفين كنتي وليتي؟ ايوا صافي، من هنا شهر 9 ان شاء الله غادي يكون le voyage. بصح دخلي شوف ال TV، غادي يكون le voyage ديالو ان شاء الله، نقولوا له au revoir. Et bon là on s'en fout، يفوتوا غير قاعد اللي بغى يعيش يعيش، اللي بغى يموت يموت. غيتا تلاقيت مع حمق في الزنقة وقجني، بغيت ننتقم وما تسرطاتش ليا، اشنو ندير؟ اختي غيتا بغيت نصيحة، راجلي كيضربني وهرس لي التليفون، بغيت نهرب وعندي جوج ولاد ما قدرتش، شنو ندير؟ ايوا هرسك التليفون باش كتهضري دابا؟ هنا تليفون صافي، هذا صافي. الراجل ملي كيولي كيضرب المرا صافي، ما عرفتش اختي اش غدير، مصيبة كحلات وبلا عندكم اختي الولاد، ما عرفتش واش انا اختي عرفت شنو ندير. معنات الرجل النرجسي هذيك غير كيزوقوها، النرجسي سميتو حمق شرير ماشي النرجسي، ولد الحرام زوقتوها سميتوه نرجسي، هذاك سميتو الراجل ولد الحرام، وقديتوها وزوقتوها narcissique نرجسي ولد الله، وقلتو عليها نرجسي. انا نرجسي، انت يا راك ولد القا والزو والطا ولد الحرام اللي تضرب البنت ولا تضرب مرتك وديرها رزقها وتشرد عباد الله. نرجسي هاي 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 على شكسبير نرجسي. غيتا في موضوع في راسي في المصيبة جاي ضحك جات في راسي فضيحة هذه، وي ما كاين فضيحة لا والو، عادي عنده هو MHS. فين وصلت فلونا؟ مازال كدور؟ وياه اللوبه buzz ورا buzz، المغرب ما بقاتش فيه الراحة، المغرب buzz ورا buzz. ها فلونا خرجات، ها هوق هوق، ها الطريقة ديال اشرف، ها شوف TV، ما عندها شنو غادي تخرج لنا عاوتاني، تخرج كانت ها ديال تركيا عاوتاني بوحدو، مانوفل بوحدو، buzz ورا buzz. هاد ال buzz اللي جاي غتكون هاد ال social media ما غيبردو حتى توقع شي جريمة قتل، عقلوا عليها. خرج وقوق ودخل والله العظيم. هاد ال social media راه ما غيبردو حتى غطيح الروح، حتى طيح شي بطانه. بغيت نمشي عند البوليس خفت حيت قال لي نقتلك ونجبد عليا الموس. خاصك تمشي للمخزن، ولكن ما تمشيش للمخزن، تمشي تباتي في دارك عداه، غتمشي تدعي في دار باك، هبطو في الجيور يديرك التيزام تاع عهود، ما عادش يقرب لك، تلقي من الخرا وهني راسك، سيري خدمي على راسك. نهضر معاك انت كتهضر، ما كنحملهاش المحمصه. اوف يا اختي هبه بز ليك، شوف اختي الحنة كتعيش ريحتها، mais bon اول مرة عرفت كنحس قلبي ما كنطلعش الضو، اخر مرة بعد مني. ماشي غير جلدي بالح، انا ندير غير. مازال ما هضرت، غير نويت. قراو الافكار ديالي. هز حاط البوليس، طافيت les menottes، زيد المحاكمه، شوف TV طان ضرب اللان. ام بي يا عمري حبيبه، كي دايرة الكبيده؟ لاباس عليك؟ ما عيطتي لياش؟ ما كنهضرش انا وياك. وسمحي لي راني تعطلت شي شويه، كان سمحي لي المسامح. هادشي اللي عطا الله. سدها التقبه، خرجت التقبه، حنا جالسين. طلعت في انستغرام قالت باللي طيحوا عليها الباطل، ما قالت والو. ماشي هي رجل عاشق داك كيهضر. راه ما غيرتاحوا حتى غطيح شي بطانه في هاد التيك توك. عطيني نبوس يديك. اش داك ليا خويا تبوس ليا يدي؟ انا امام الجامع. قلت لك كانت عزيزه عليا الحنة. لاباس عليك حبيبه. ايوا صافي انت بقيت ديريها حنينه زوينة. حافظ السلام. حيت كيفاش نبانو classe؟ كيفاش نبانو classe؟ واش نتيا الذوق ديالك رفيع؟ واش نتي اجي سير في حالك. حتى الحنة كتسبها، قالك الحنة ديال اللقا. ما فهمتش كاينش نبانو classe. راه كاين هيطوكيات عياو يلبسوا عياو ما يقادو، كتبقى هيطوكيه. La classe c'est inné ma chérie، la classe c'est inné. Classe راكي classe. كاين شي بنات ما عرفتش اخويا نيمار، سير عندهم تركيا سولهم. زربي علاش لا؟ ديك classe راه classe. تجيبي القباج ولا تجيبي بناني ولا جيبي الحلو ولا جيبي العلاوي ولا جيبي التازي ولا جيبي قسوس ولا جيبي إيسو، وجهو كي داير البهجة، الطاقة الإيجابية والغناء والثراء على وجهه. واخا يلبس خنجر جيب حقوق، جيب حقوق ولبسها. عيات مثلا سنعمل بجهد، لن أستسلم، أنا المرأة، أنا والو. تفضل تفضل. أنا عندي الثراء في الوجه ديالي، أنا كتبان عليا واحد الإنسانة ثرية، ولكن حازقة جيبي خاوي. كون ربي يعطيني الفلوس عرفتي كي غادي نبان؟ عرفتي كون ربي يعطيني الفلوس؟ تخيلوا دابا غيتا راكبه في اللامبرغيني. تخيلوا دابا ندير واحد simulation زوينة، با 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 با، نضرب شي petite coupe هكا بداك معنا كبيرة، نضرب شي petite coupe في ال gris، نضرب شي manteau ديال ال cuir ديال هايلاندر، والبرد ما انا كنبغي البرد. هضره حلوة. ويا ام بي يا حبي الكبيده، احلى ام بي البطيبيطه. شي manteau ديال ال cuir تعطيهم غير الطاسه. و bien sûr انا شنو الا عطاني الفلوس، انا شنو بغيتيني نمشي ندير؟ نمشي ندير الخمار؟ عطاني ربي الفلوس، شنو بغيتيني هذيك الساعة؟ هذيك الساعة السفر وإيبيزا والدوران نعطيهم لك انت سميرة. غسلي فمك مزيان، سنان كلهم من الاحمر للابيض، الفوق لتحت، من التالي الاسنان. ما تنساوش الدريسات اللي هما لداخل، غسلوهم مزيان. هبيل يجي كيجري بسرعة البراق ويعطيك التصرفيقه حتى الدوري وطيحي في قادوس، بقاو يقلبوا عليك سنوات تشرفي تما بحال صدام حسين، تخرجي باللحيه. لامبرغيني، اللامبرغيني يكون اللون ديالها كحل mat mat، الويله زيزه، manteau ال cuir فيه غير صدفة هنايا، petite coupe gris. تخيلوني petite coupe في ال gris، les bottes طالعين فوق الركبة، الجاج فيما. طبعا اختي ام بي تكوني معايا، الزوج ديالك ما يبغيش شي واحد يشوفك من غيره، تكوني معايا ام بي، انت راكبه حدايا. ام بي مسخوطه مكنسيه مقعقعه، les bottes وضربه لك شي ميكرو في ال noir، les bas opaques، un pull col montant هكا rouleau، وال manteau ها وهنا، و les bottes demi-talon، داك ال talon الغليظ ماشي مقمقم ماشي pointu. مع غتقيس فيا، مع غيضربها بمك الضو، مع غنوقف نجي نوقف السوفيتيل ديال الرباط. عندي event تما، غندير لهم présentation ديال nouveau produit ديالي بسميتي، دايرة gamme ديال المكياج، gamme سميتها القيده غيثه، ولكن les produits سميتهم GH. اقدركم تاخذوا من افواهكم. Produit سميتو GH. جربتي GH ديال القيده غيثه؟ واو واعر. Secrétaire oui، انت سكريبيتيرا وضايفين ونخدمكم شو كيلو وخدمكم كاملين ولودين وهادو الناس كاع كاملين اللي كيشكروك. واش غنجيب معايا ميريس؟ كلشي غادي يخدم، كلشي غيتوظف. وشي وزير كبير. بوتينه كيفاش تحمستي؟ بوتينه غنديرك عساسه، بوتينه غنديرك حدا الطواليت وغندير لك تبصيل ديال القصدير اللي يبان يجي يحط لك درهم على كلشي غادي يخدم. وزير كبير. ويلي ميمي انت مع ال départ هادو. شوفوا les modératrices ديالي، ال département ديال ال management ضايفين، عطيها الفلوس كيلو، هذيك كيلو محلوله، هذيك خليها حدايا، هذيك كتبقى غير تجرب ليا كيلو، غادي تخوي لي كاع ال produit، ما كاش شي produit دهنوا لها في وجهها. ايوا المهم تا انت اميليا كلشي وغادي ندخل نورا حتى هي غير كتجرب. نورا الروايح اللي درنا، الروايح مشاو الروايح، تشاطي كلشي، تبقى تكب القرعة هكا. درت ال saisie، غادي نجلس. اخرى قالت لك على الدبلوم ديال السكرتيره، واش تيقتي؟ وحنا غير كنحلموا اختي. من دابا هادي بغات تحط الدبلوم ال CV، دوزي عندي للبيرو غدا مزيان مع 9 ندير لك l'entretien. مني منك مني منك مني منك مني منك بنت باب الله. تا انت تحيد عليا ديك السميه، تولي ديك الساعات بنت la classe، بنت القباج. غادي نهبط كلشي قيده غيتا قيده غيتا، الباترونه الباترونه مش باترونه الباترونه، جات المعلمة جات. حلوا لي البيبان، حلوا لي الباب. غادي نهبط انا وغادي ندير والريح وغيكون الهواء طاير وغادي يحل لي هذاك ال manteau بحال هكذا، وغادي نهبط ندير له سوارت valet parking، طوموبيله VIP، راك عارف خلاص فين. يلا تبعوني، فين هما staff؟ كلشي كاين، كلشي موجود. شوف شوف انا تجي معايا، شوف نحل ال coffre. ناري هاي شوهات راس ام بي، كتقول ام بي كتعترف بانها شفافة. هادي غتبقى تحل لي غير coffre-fort. انا اختي ما نديكش، ما حطكش انا معايا. عقلوا على ام بي، دايفين كيلو département financier، عقلوا على ام بي، ما ديروهاش في département financier، غطب لينا كلشي وتخلينا جالسة على الدص. كتعرف تحل coffre-fort inconnue انت يا خلاص تكون معايا انت ديك الساعة حدايا. وراه قلنا لك انت راه كيبهبلني يا كيلو، انت غتجلسي غادي حنا نديرو، انا راه غادي ندير ماركة عالمية ديال الميكاب، انت غادي تبقاي تجربي، انت جلسي حدايا غير جربي وتخلصي. المهم غادي نهبط. فينا هما staff؟ يلا يلا réunion briefing. المكياج بنتي ماشي correct. سير بنتي غسلي عليا داك المكياج، اجي غادي نديرو كبش فيدا، هادي اللي غنديرو عليها المكياج، ديري حيد عليا هاد مونيكا. اجي هنايا غنجلس وغادي يكون داك ال rétroprojecteur والناس ال classe وعامره ديك la salle. وراه قلنا لك ضيفي انت هي ال département financier، انت هي اللي تبقى تقبضي لنا الاموال وديري لنا les factures وداكشي comptabilité. ولكن واخا هكاك انت عندك حداك واحد الكور د المكياج، انت كتبغي المكياج، عندك ضايفين وكيلو غادي يديروا لي ال saisie في المكياج. لا انت ميريستا انت غندير لك الذوق، تبقاي تذوقي، غندير الساندويتشات غتبقاي تذوقي ميريستا، عزاك ماكله مريك ريشتك. ايوا المهم غادي نجلسو مع الجلسة نديرو briefing و voilà le produit، نهضروا على segmentation، نهضروا على l'entreprise ديالي. فرونسي فرونسي فرونسي. حيد ال manteau، كندور عليهم بديك ال mini-jupe والهردوسيه les bas opaques les talons survêt. اختي سمعنا القضية ديال البشير. اختي انا كنهضر على راسي دابا، انا غنولي مليارديره، كتقولي قضية ديال البشير. بحال هادو خاصنا نجمعوهم ندوهم في يامات الهتلر يديروا لهم على عرفتي اش غادي ندير من موراها؟ كلشي غيبقى يدير فيها. صافي اتفقنا، درنا اتفاقيات، يكون ان شاء الله واحد recrutement ديال nouveau staff بالنسبة l'usine الجديدة اللي نحل. فينا هي المكلفه ب les réseaux sociaux؟ حطي l'annonce في اللينكدين، حطي في ال site ديالنا. ديك الساعات نقول لهم شوفوا bon شحال وصلت الساعة دابا؟ 7 د العشيه. خذ ليا suite تما، خذ ليا suite royale، خذ لي واحد 3 jours. Je vais passer la nuit هنايا. فين هما البنات صحاباتي؟ عطيهم كل وحده chambre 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 هنا في سوفيتال. نتلاقاو في الليل les trois في الليل. تجي عندي الصالون، يجيو عندي الناس ديالي المتكلفين بالميك اب. يبغي يحلم حلمه كبيره. وشنو راني سيبوا لي مكياج، غنضرب واحد ال jumpsuit ديال ال cuir. انا ديما ال cuir والبرد، talon ديال Louboutin في ال noir rouge، jumpsuit ديال ال cuir غير هكا هكا، ديكولتي شي مفتوح، الهواء طاق، la coupe ديالي مقاده. بلا غنقطع شحال، ندير petite coupe. خصني يكون عندي شوية الفلوس باش نديرو gris، نقطعو les trois. طبله كبيره، عشاوات، la bonne musique، كاسين ف lounge ديال سوفيتيل، عشاوات les trois. انا جالسه، فجاة كاين groupe esprit criminel، maison الباشا، Yves Saint Laurent s'il te plaît. انت تلبسي Yves Saint Laurent، انا لبست Louboutin. كنبغي نتعذب. واخا كان عندي واحد Louboutin، كان عندي جوج ديال Louboutin شحال هادي، عطيت واحد، كان جاوني cadeau، واحد اختي واحد ليا انا، كيعذبوا. دابا عندي la vidéo مصوره بهم à l'époque. يا مداز دابا انا كنشريو من Shein تلات بينا، ماشي c'est pas grave، دابا ربي حن. ايوا المهم ديما انا في المول كنشري. ايوا كندي في عجاد. امين امين اختي فرح، فرح مسكينه سميتها فرح فوفو، قالت لي الله يفرحك انت حبيبه، الله يفرحك. انا جالسه، soudainement وفجاة كنسمع نا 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 نا. جا عندي نصراني، le propriétaire ديال اكبر شركات ديال السيور ديال الصباط في المغرب و beau gosse. جاب لي الخاتم ديال الالماس وبوكي ديال les fleurs. هبط.